ابني دخل عليا جاله استدعاء ولي امر. قعدت افكر ازاي اروح المدرسه. قلت له طيب قول لهم ان ماما تبقى ياسمين عز وهتيجي بكره. راح قال لي خلاص ماشي يا ماما. المهم راح المدرسه وقال لهم على فكره انتوا ما تعرفوش انا مامتي مين، انا مامتي تبقى ياسمين عز وجايه النهارده وهتوريكم كلكم. راحت المديره قالت له نعم ياسمين عز، طب ورينا بقى كده، انا مستنياها ومش مروحه النهارده. المهم قلت لازم اعمل ميك اب ياسمين عز بسرعه. صحيت الساعه 6 الصبح، رطبت وشي ولبست العدسات وابتديت اركب السنان بتاعتي بقى، علشان انا يا جماعه طرمه وما ينفعش اخرج من البيت وانا طرمه كده من غير سنان وسناني بايظه ومكسره. ركبت بقى السنان ورطبت تحت عينيا كمان ورطبت بشرتي وكده كله تمام قوي. انا كده جاهزه بقى ان انا احط ميك اب صباحي خفيف جدا. جبت الهايلايتر ده سايل كده بيتحط على الوش عشان يدي لمعه كده، كنت جايباه من عند دودو. المهم بقى يا جماعه ايه، قعدت احط كده منه عشان يبقى وشي بيلمع وفي نضاره. ما انا ياسمين عز وشها بيلمع كده وما فيهوش غلطه. المهم بقى زي ما انتم شايفين كده قعدت ارطب وشي كويس قوي وخلاص كده خلصت. جبت بقى الكونسيلر اللي لونه غامق عني درجتين 3 كده اهو او 4، هو تحسوه على اصفر كده، وكنسلت بيه مكان التاتو اللي في حواجبي، وانا اصلا مطيره الديل بتاع حواجبي عشان اعمل حواجب ياسمين عز. قلت لا انا هصبغ حواجبي كلها من الكونسيلر ده. وجبت الفاونديشن ده هو على اصفر شويه، بس لما بيتحط ده بتاع شجلام بيتحط بيبقى لونه ابيض على البشره وتحفه يا جماعه، بيبقى لون البشره بياخد لون البشره بالظبط، حتى بيأكس الدرجه كمان. المهم ابتديت ان انا اوزعه كويس قوي. انا طبعا باكل لبان لان انا صاحيه الساعه 6 الصبح ومش مفوقه، فانا بحاول ان انا افوق باللبان تمام زي ما انتم شايفين كده. المهم قعدت ادمج كويس قوي وبعدين هدمج بقى كمان الكونسيلر اللي في حواجبي كده زي ما انتم شايفين مع الفاونديشن، وهجيب نقطه من الكونسيلر اللي هو بتاع لوريال الابيض ده وادمج مع بعض عشان الحته دي ما تبقاش صفرة كده وباينه انها صفرة. دمجت كويس قوي والبشره سموزي وناعمه ومش مكتله وما فيهاش اي حاجه، علشان برضو بشره ياسمين عز بتبقى ناعمه وحلوه كده وخدودها حمراء. وهحط بلاشر وهكتره لان انا لما ثبته بالباودر مش هحط بلاشر باودر تاني، هو مره واحده بس اللي هحط فيها البلاشر اللي هو دلوقتي. هنا بقى كنت بحاول ان انا افوق كده اهو وبدندن مع نفسي اي حاجه، وحطيت على شفايفي كده على الارنبه بتاعت شفايفي وعلى شفايفي من النص. وعملت بقى الكونتور ده يا جماعه 7 كده، عارفين السبعه اللي هو ايه، بحاول ان انا اشد الوش، هشد كده الوش. بصوا هرفعه لان وش ياسمين عز مش مدور، وشها مشدود على فوق، هتشوفوا دلوقتي بقى. وعملت كونتور بتاع الانف وشديته على الحواجب علشان تبقى مشدوده على فوق ويبقى الوش شكله رفيع، لان انا وشي مدور تمام. شديته بقى على فوق كده وابتديت ان انا ادمج كده. وطبعا بقول لكم انا باكل لبانه علشان خاطر افوق كده، ان انا يا جماعه بعمل الميك اب ده الساعه 6 الصبح. خلاص ابتديت ان انا ادمج كويس قوي الكونتور مع البلاشر مع كل حاجه مع بشرتي عشان تبقى البشره كده صافيه وكلها ميه واحده. اخدت بقى ايه بعد كده البيوتي بلندر بتاعتي دي وابتديت ان انا اطبطب كويس قوي علشان ما يبقاش فيه خطوط او اي تكتلات. وجبت الباودر بتاعت اماندا، اللوز باودر بتاعت اماندا، وابتديت ان انا اثبت بيه. لو وصلتي لهنا اعملي لايك وقولي لي بتتابعيني منين. كمان على الحواجب عشان اعرف ارسم الحاجب كويس قوي بالجل ما يبقاش مزحلق معايا. هاخد بقى كده هو طبطب على العين، وهسيب باودر زياده تحت العين علشان الميك اب بتاع العيون اللي انا هعمله. احنا هنعمل ميك اب خفيف خالص صباحي علشان اصلا ابني عنده استدعاء ولي امر، وانا مش عايزه اروح برده بميك اب اوفر كده كتير يقعدوا يقولوا لي انت عامله كده ليه، ما انت مش فاضيه لابنك، ما ابنك عنده حق يجي له استدعاء والكلام اللي انتوا عارفينه دوت اللي هو بيسمي البدن. المهم ايه، نورت كده تحت عينيا وشديت وشي كده نورت، وجبت الوكس بتاع الحواجب وابتديت ان انا اوكس حواجبي كده بسيط قوي. انا حواجبي اصلا شعر حواجبي ما بيقفش باي وكس خالص. وجبت الجل بتاع انستازيا طبعا غني عن التعريف. بصوا بقى ثباته وهيرسم الحاجب ازاي يا جماعه. هعمل حواجبي بقى طايره عشان انا قلت لكم هشد وشي زي وش ياسمين عز بالظبط، ما هو قال لهم ماما تبقى ياسمين عز، فانا مضطره اشد وشي زي وش ياسمين عز. هتقولي لي طب ما ياسمين عز مش محجبه، هقول لكم انا هقول لهم انا ياسمين عز والصبح بلبس الحجاب، ما ينفعش اخرج الصبح بشعري. وكمان هضرب لهم كده نضاره شمس عشان خاطر ما يركزوش قوي في وشي، بحيث ان انا لو شلت النضاره ما ياخدوش بالهم من الميك اب اللي هيبقى في عينيا ان انا يعني مش ياسمين عز، هتلاقوا في الميك اب كده شكله الميك اب. المهم بقى قعدت اظبط حواجبي كده زي ما انتم شايفين واسرحها كويس وانضفها. لازم تنضفي الحاجب كويس قوي عشان يبقى الحاجب شكله حلو وطبيعي. شديت الحواجب والحواجب ادت للوش شده. بصوا الوش اتشد شده تانية خالص، الوش بقى مشدود شده مش طبيعيه، صح؟ اخدتوا بالكم؟
وشي كان الاول مدور دلوقتي بقى مشدود على بره اهو. شايفين العين اتشدت ازاي لورا. هجيب بقى الاي شادو وابتدي نعمل اي شادو موف عشان الطقم اللي انا لابساه ده انا عايزه اعمل اي شادو موف، مش عايزه اعمل كشميرات خالص. هعمل البيس بتاع الاي شادو باللون الموف، وهجيب البتاع بتاعت اللي هي الفرشه دي كانها بترسم الايلاينر، دي المفروض لرسم الايلاينر بس انا برسم بيها الكات ايز، وهحطها كده بالله في بقي وابتدي ان انا ارسم خط. جبت لون موف اغمق من اللون اللي انا ثبت بيه. خلاص لو وصلتي للحته دي ما تنسيش تعملي لايك وتقولي لي رايك في الميك اب ايه. انا بقول لك اهو اعملي لايك وقولي لي ايه رايك. المهم ابتديت ان انا ارسم الكات ايز بتاعتي كده اهو وايه واظبطها. وخلي بالكم اي غلطه او اي حاجه بتتظبط بالكونسيلر او مع الدمج، تمام؟ ما تقلقوش خالص كله بيتظبط يعني. ابتديت ان انا كمان اعمل العين التانية زيها كده اهو اهو. باخد كده احطها في بقي واحطها في الاي شادو واظبطها عشان ارسم الكات اي. بصوا الكات القمر دي خطيره. جيت بقى اعمل كده بالفرشه احط لون باي شادو ابيض شمر، ما ينفعش بالفرشه حسيتها رخمه بصراحه، عملت بصباعي. وجيت هنا من الطرف حطيت لون موف غامق اللي انا حطيته رسمت بيه الكات. شايفين الخط بتاع الكات ايز دي اللي انا رسمته فوق عملت بيه، وخدت لون اسود خفيف خالص دمجت كده الاطراف بحيث ان انا كاني غمقت اللون. يعني انت فاهمه بتفتحي بعدين تغمقي. وهدمج كويس قوي وانزل تحت عينيا احط من اللون الموف الغامق ده واحط معاه سنه من الاسود اللي انا حطيته فوق، وهطير اي زياده تحت عينيا. وهبتدي ان انا احط الايلاينر كويس قوي ارسمه كويس قوي كده، واحط الرموش القمر دي. الرموش دي انا مش بستغنى عنها خالص يا جماعه، الرموش دي خطيره خطيره خطيره. وهظبط بقى خط الايلاينر كده اهو. بصوا بقى القمر يا خروش. تعالوا بقى نعمل الليب كومبو مع بعض. الليب كومبو ده بقى حوار تاني خالص. طبعا كلنا عارفين ان الليب كومبو ده مفيش غنى عنه، كلنا بقينا بنعمله لان هو نزل موضه. بتجيبي اي قلم تحديد بني وتغمقي اطراف شفايفك، يعني هتغمقي الارنبه اللي فوق دي، الحته اللي فوق دي السبعه، وهتغمقي من تحت وتنزلي على نص دايره، ما تنزليش بتحديده شفايفك كلها. وهتجيبي اي ليب كلاس كده لونه بني وتحطيه. بصوا يا جماعه القمر والحلاوه قلب معايا ليب كومبو كاني عامله فيلر ومستخدمه ليب كومبو بقى مثلا اللي هو ب 500 600 جنيه ده. بصوا خطير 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 تحفه. قولوا لي لو لسه بتتفرجي اعملي لايك للفيديو وقولي لي تدي الميك اب كام من 10. واحط هايلايتر بقى وهكتر بقى، ما انا رايحه بقى المدرسه لابني لازم اشرفه كده وارفع راسه كده. انا كده خلصت. هجيب بقى النضاره كده بتاعه الشمس هجربها كده. حسيت ان النضاره دي لايقه مع اللوك مع التوكه كده اللي في الطرحه. خطيره خطيره. حاجات سيمبل كده للصبح، والشنطه دي كمان سيمبل كده للصبح هخرج بيها كمان. وبس كده انا كده خلصت. قولوا لي ايه رايكم في اللوك وتدوا له كام من 10 وفي سحبة العين. بالمناسبة يا جماعة انا مش ميك اب ارتست، الميك اب ده هواية مش اكتر. لو عجبكم اللوك ما تنسوش تعملوا لايك وشير وكومنتات كتير. باي باي، بحبكم قوي.